السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي متابعات قناة منوعات وتدابير خالدة، أهلا بكم. نتمنى أخواتي يجبركم هذا الفيديو في صحة جيدة وتمام العافية. غادي تلاحظوا أخواتي بعض الملاحظات كتجيني أنني كندير بزاف ال papier découpage على القراعي ديال نيسكافيه ولا ديال القهوة سريعة الذوبان. القراعي مختلفين، كاين ديال نوتيلا، كاين القهوة، كاين القراعي ديال ال confiture، كاين قراعي ديال القهوة مختلف الانواع. راني كنوجدهم باش نبدل القراعي ديال العطريه كاملين. تعطلوا عندي وانا دائما كنبغي التغيير. كيف كتشوفوا عندي هنا هاد القرعة هادي، باش ندير لها ال papier découpage بعدا خصني ندير لها واحد la couche ديال الصباغه. عندي هنا الصباغه ديال، عندي هنا ال mat زدت عليه الصباغه ديال الزيت. ال mat والصباغه ديال الزيت كيكون شوية خاثر وكيلصق على القراعي مزيان، وكيكون يعني كيلصق عليه الكاغط مزيان حتى هو. Bon، هاد la couche اللي غادي ندير ديال ال mat بالصباغه ديال الزيت كنطابوطيها بالبونجا. Voilà، كيف كتشوفوا اخواتي كنمشي معاها غير بشوية. Voilà. بعض الاخوات داروا واحد الملاحظة، قالوا لي واحد الفيديو كنت نشرته 3 ديال المرات. كيف كتعرفوا انا ماشي مجهده في هادشي ديال اليوتيوب. كتعجبني شي موسيقى في شي فيديو كناخذها، واخا كتكون في ال bibliothèque ديال اليوتيوب، يعني في ال bibliothèque اللي فيها الموسيقى قطع موسيقية، كتجيني عليها حقوق réclamation ديال حقوق الطبع والنشر. انا ما كيعجبنيش داك حقوق الطبع والنشر تجيني، كنحيد الفيديو ونبدلو ندير له موسيقى اخرى. ما عرفتش واش خص نخلص عليها باش ما يحذفوهاش. كاين القطع الموسيقية اللي كيكون المدخول ديالها مشارك مع مول القطعة. انا المدخول ما عنديش كيف كتعرفوا، ماشي مش انا اليوتيوب هو اللي كيستافد مني، انا ما كنستافد منه والو. انا عندي المتعة انني ندير شي حاجة ننشط بها، c'est tout. وهذا علاش فوقاش ما جاتني réclamation على شي فيديو واخا كتكون فيه شي مشاهدات، ما كيعني ليش كنحيدو كنبدلو الموسيقى ونولي نعاود ننشرو من جديد. اذا هذا هو السبب علاش كتشوفوا الفيديو واخا قديم كنعاود له النشر. هذا هو السبب اللي كاين وصافي، وماشي مشكل. انا عندي شحال من فيديو سحبته حيدته في مرة، مسحته كاع في مرة، ما وليتش درت له اعاده النشر عادي. Voilà. خصوصا الاخوات اللي كيلاحظوا ان كاين بعض القنوات ما كيتكلموش وما كيديروش موسيقى، يعني الفيديو صامت. انا ما كيعجبنيش الفيديو صامت، هذا اللي كاين صافي. الموسيقى ما كتزيدلوش وما كتجيبش مشاهدات، ما كتجيبش les abonnés، ما كدير والو الموسيقى، يعني زايد نقص. كاين قنوات اللي مشهورة بزاف ما كديرش موسيقى ومع ذلك عليها الاقبال، هادشي اللي كاين. Voilà خواتي، اذا غادي نكمل الصباغه ونخليهم ينشفوا ونرجع.